صورتي قدام الكاميرا 1 to 1، ما راح اعمل Photoshop للصور. ما عندي مشكلة اتحدى حالي. جسمي طول عمره كان هيك، ف معوضت له خلص. يلي عم يحكم رح اقول له لحظة، take a step back، هذا انت بالنهاية عم تأذي شخص، في انسان هون، ما فيك تعمل هيك، ما فيك تحكي بهالطريقة. والشخص البديل بدي اقول له اذا انت سمعت كلمة ما تروح تبكي بالزاوية، take a stand for yourself, do something. أكيد بعتبره انتصار على العالم اللي كانت تفكر إنه أنا شخص ما بيقدر يعمل هذا الشيء. This is my true self. سيرينا.